جنيفا سويسرا. جبال من هون احلى. هاي النافوره بتطلع يمكن 300 400 متر اكثر يمكن. هاي من نص البحر بطلعوها. برضه هون الجانب الثاني اللي هو كله جبال، هيك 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 جبال. Were you doing a little recon? Why you are angry? Mad. Mad.